Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors comme vous voyez, on va essayer de faire comme c'était programmé يعني باش نديرو le compte rendu pour chaque يعني texte proposé au bac. يعني on va le faire progressivement au fur et à mesure حتى يعني نكملو ولا ما نكملوش. المهم نديرو اكبر عدد تاع لي compte rendu objectif، وراح نديرو le compte rendu critique، ورايحين اوسي نديرو لا كيسيون نيميرو 8 الا قدرنا يعني كفانا الوقت نديرو لا كيسيون نيميرو 8. هكذا راح نتعلموا يعني كيفاش راح تجيبوا علامه كامله، وراح نتعلموا ان بو دو براتيك. رايحين حنايا نشوفوا هنايا لو تكست تاعنا هو s'intitule Fidel Castro symbole de dignité et de résistance, la série 2017. Il a été fait par les classes scientifiques ou les classes techniques. alors احنا واش نعرفوا بلي الكونت روندو تاعنا عنده بون لا بلوبار يقول لك عنده دو بارتي، ماشي لا بلوبار بلوتو. احنا كنا دابيتود نخدموه بثلاث بارتي، لاكروش ولو ريزومي ولا كونكلوزيون فيها راح نهضروا على لا فيزي كومونيكاتيف تاع لوتور. ومن بعد سماو لينا نشوفوا كشغل داروا ايميزا جور لهاد لاكتيفيتي هذه، وداروا لها دو بارتي فقط، هي لاكروش ولو ريزومي برك. هذا ما كان مي ميم اذا درتو لا كونكلوزيون وتكون صحيحه ils vont pas vous sanctionner au contraire، يعني رايحين يشوفوا بلي راك خدمت خدمه مليحه، ماهمش رايحين يعني اذا درت صح كونكلوزيون اوبجيكتيف ماشي كريتيك، رايحين يعني يعطولك يعني التقويم تاعك عادي. دونك واش راح نفهموا حنايا؟ راح on va mettre en considération les questions يعني بوزي في هذاك لو سوجي، باسكو توجور هما لي كيستيون هذوك لي بوزيوهم يحبوا يديروهم دو فاسون كو ليليف arrive à faire le résumé du texte. هما راح يسقسوك على النقاط الاساسيه اللي موجوده في النص، وانت راح تستغل هذاك النقطه هذيك وراح تشوف باللي هنا لازم تشوف لي كيستيون وتشوف هذوك لي موكلي برك، ما تشوفش لا ريبونس. لو كان تروح دير لا ريبونس هنايا راح تغلط وراح تحط الكونترول تاعك مملوء بالخطا. نو، راح تشوف لا كيستيون وتشوف الموكلي تاعها، يعني وين جايه لا ريبونس تاع هذيك لا كيستيون راح تجبد وتهضر. بون سينو واش راح دير؟ راح تهز كل بدايات تاع الباراغراف، ماشي شرط بدايات فقط، تقدر يعني في الوسط يعني مورا نقطه رايح تلقى يعني افكار. يعني هنايا باغ اكزومبل هذه اتيتر ديكزومبل راح نشوفوا باغ اكزومبل النقطه هنايا، هذا اللي جاي هنا وراء النقطه يقدر يكون فكره ضروريه لازم ما تستغناش عليها. ولا باغ اكزومبل يقدر يقدر باغ اكزومبل نشوفوا سي با انايا يعني غير لي ديبي دو باراغراف، يقدر نشوفوا باغ اكزومبل غير الافكار اللي سينيال عليها. المهم تحبوا ديروا هذو، اذا كان يعني ماهوش طويل التكست تاعكم ديروا شاك ديبي دو باراغراف خدموا عليه وشوفوه، ولا كيما قلت لكم سينيالي وشوفوا هذوك اللي انسيستاو عليهم في لي كاسيون شدوهم وخدموا عليهم هنايا. بون دونك حنا واش راح نديرو؟ راح نبداو نقراو النص تاعنا. الوغ رايحين حنا نبداو نقراو النص تاعنا ونشوفوا بالعقل. دونك رايحين حنايا برومييرمون رايحين نقراو، من بعد نديرو لي زيليمون بيريفيريك دو تكست ولا لو كونترير. تحبوا تبداو بلي زيليمون بيريفيريك ابري لا ليكتور دو تكست كوم فو فولي. عندنا لو تيتر تاعنا هاوليك فيديل كاسترو سيمبول دو دينيتي اي دو ريزيستانس. شوفوا هنايا كيفاش راهوليك il rend hommage، يعني راه يمدح فيه وراه اسمه صافي نحسوا بلي كاينه يعني كي شغل انيلوج هكذا، كي شغل راهو يشكر فيه ولا. وبعد هنايا رايحين نشوفوا لي باراغراف تاعنا، يعني كل فيد هاوليك كل فيد راح يكون بمثابه باراغراف. كما قلنا كي يكون عندكم هذاك لو شابو اللي مكتوب ديفيرامون بارابور ا سو تكست، يعني هذا ماهوش ان باراغراف مي سي ان شابو. ومن بعد راح نشوفوا باللي نعطي لكم ثاني ملاحظه واحده اخرى، لو كان يبدا بفيد ويخلص هنا هذيك الجمله تخلص هنا تعتبر باراغراف. هذا ما كان حبينا باش علاش لازمنا الباراغراف نعرفوا كيفاش نحدوه، سينو راح نغلطوا.
راح نبدا ندير لا ليكتور تاعي اللي تتخلط لهم الاسطر يشدوا ستيلو يديروا هنايا ويدهم هنايا ومن بعد يهبطوا هنايا ومن بعد يهبطوا هنايا. تفاهمنا؟ على بالي البعض راح يشوف الفكره تافهه ولكنها ليست تافهه، يعني راهي لك في دائما في المضمون يعني. بون راح نبداو حنا نقراو لو تكست تاعنا. Fidel Castro, symbole de dignité et de résistance. Le 26 juillet 1953, Fidel Castro prend la tête d'une expédition de 131 hommes et lance une attaque contre la caserne Moncada, seconde forteresse militaire de Cuba. Le but a été de prendre le contrôle de Santiago, berceau historique de toutes les révolutions, et de lancer un appel à la rébellion de tout le pays afin de renverser le dictateur Batista. L'opération est un échec sanglant et de nombreux combattants sont assassinés après avoir été brutalement torturés par l'armée. Fidel Castro, capturé quelques jours plus tard, doit sa vie au sergent Pedro Sarria qui refuse de suivre les ordres de ses supérieurs et d'exécuter le leader. Ne tirez pas, on ne tue pas les idées. C'était exclamé face à ses soldats. Durant sa plaidoirie historique, Fidel Castro dénonce les crimes de Batista et la misère dans laquelle vit le peuple cubain et présente son programme pour un Cuba libre basé sur la souveraineté nationale, l'indépendance économique et la justice sociale. Condamné à 15 ans de prison, Fidel Castro est libéré 2 ans plus tard suite à une amnistie accordée par le régime de Batista. Il fonde le mouvement du 26 juillet M267 et fait part de son projet de poursuivre la lutte contre la dictature militaire avant de s'exiler au Mexique. Fidel Castro organise l'expédition de Granma en compagnie d'un médecin nommé Ernesto Guevara, qui se souvient: je n'ai pas connu Mexico, et notre première discussion tourna autour de la politique internationale. En août 1955, Fidel Castro publie le premier manifeste du M267. Il est question de réformes agraires, économiques et sociales en faveur des déshérités, l'industrialisation de la nation, de construction de logements, de baisse des loyers, de nationalisation des services publics, d'éducation et de culture pour tous, de réformes fiscales et de réorganisation de l'administration publique pour lutter contre la corruption. Alors هذا لو تكست تاعنا هنا قريناه وانا ديجا كنت درت له الشرح نتاعو وراه ليك في الكوميونيتي اللي حاب يروح يشوفو. الوغ هذا ويحكي لنا يعطينا نبذه على لا في تاع فيدل كاسترو، لا في بوليتيك يعني بين 1953 و 1955. يعني ووراو هنايا الاعمال المليحه اللي دارها، يعني لي انفستيسمون، لي بروجي، لي رياليزاسيون، يعني الاشياء، يعني الانجازات اللي دارها. يعني هنا واش راه يدير ينفورمي، وراه اللي كيدير في شغل يلغون اوماج لهذا الانسان هذا، راه يشكر فيه وراه يمدح فيه وراه يسمو. بون راح نشوفوا هنايا دنقو هنايا، شوفوا هنايا معايا عندنا، شوفوا دو تيغي هنا صافي، هنا ماشي عفسه برك يعني ياتيري لاتونسيون، ولا هنا راه واحد راه هضر قالك سيتيتيل اكسكلامي فاس ا سي سولدا. شكون هو؟ ها ورا هذا قالك ريفوز بيردرو ساريا، هو اللي راه يهضر هنايا. اسكو هذا ساريا كان حاضر في هذاك الوقت؟ بيان سور كان حاضر معاه. صافي هنايا يقدر يكون ان تيمونياج، يعني غابورتي ان تيمونياج، هو راه يمد في لي زانفورماسيون بصح كي شغل زاد لنا هادو الى غابورتي هادو لي تيمونياج. علاش؟ بور اوثنتيفيي يعني لا فيراسيتي تاع لو ديسكور، يعني باش بور دوني بلوس دو كريديبيليتي ا سون ديسكور، باش يمد لهم
مصداقيه اكثر، راح يجيب لنا هذو لي تيموانياج تاع الاخرين كيما هذا ثاني الميدسان ارنستو غيفارا كي سوتيان. ها ورا هنايا pardon هنا يقول لك je l'ai connu à Mexico et notre première discussion tourne autour. هاو يحكي هو ثاني حاضر في هذيك الفتره وراهو اللي كيهضر على هذيك الفتره، ودائما رانا نهضروا على هذه الفتره، رانا كامل في هذيك الفتره. بون رايحين حنا نتاكدوا هنايا خلاص تاكدنا من لو تيتر وعرفنا واش كاين هنايا لي زيليمون، يعني هنا رابورتي ان تيمونياج، هذا روندر اوماج، وهذا رايحين نشوفوا لوتور تاعنا واش هو يعني واش لو ميتي تاعو. راح نشوفوا 6 جانفي 2014 هذا يوم والشهر ولا السنه، يعني مالا هذا سيتا جورنال، هذا سيتا جورناليست. هاو لوتور تاعنا عنده الاسم واللقب، سوف كاين بعض الاحيان يعني يديروا اوتور اسم واحد يعني اللي معروف بزاف، يعني كيما فولتير يحب يدير اسم نتاعو وحده كشغل زعما راهو ليك اونيك، يعني وحده في واحد ما يشبه له في الاسم. بون رايحين حنا نشوفوا لو كونت روندو اوبجيكتيف تاعنا. كيما قلت لكم كاين زوج طرق، سواء رايحين ديروا طريقه انكم تهزوا لي كيسيون تاعكم تاع الكيستيونير تاعكم، باسكو علاش هو الي في دو فاسون كو يعني ليلاف يعني il fait un compte rendu objectif، يعني de façon que l'élève peut faire يعني un résumé على لو تكست، يعني راح يسلطوا له الضوء غير على الافكار الاساسيه. هنايا باغ اكزومبل اذا كان باغ اكزومبل باردون اذا كان يعني التلميذ راح دار يعني دار الاسئله الاجوبه نتاعو ثم راهو خطا كبير، لانه راح يقدر يدير عفسه انه راح يضيع كلش. احنا واش ننصحوا اذا تبع هذيك الطريقه راح يشوف فقط يعني رؤوس هذوك لي موكلي، هذوك شغل يشوف الاسئله على وين راهم الاجوبه نتاعهم، يهدر يهز هذوك لي فراز هذوك ويحطهم. ولا راح نعطيله فكره واحده اخرى، راح يهز هذو بدايات تاع لي فراز، ودي فوا كي يكون باراغراف كبير راح نشوفوا هنايا اذا كانت فكره اساسيه راح نشوفوا مور النقاط. هذا ما كان راح نشدوا حنايا راح نبداو نديروا الاخر تاعنا لو كونت روندو اوبجيكتيف. دونك كما قلنا لو كونت روندو اوبجيكتيف عنده سواء عنده هو احنا من قبل كنا نخدموه 3 بارتي، لا كروش لو ريزومي ولا كونكلوزيون فيها لا فيزي. دونك كشغل داروا ميزاجور ولا ما على باليش، ولا عنده لا كروش ولا عنده لو ريزومي فقط، ولكن انت كي دير لا كونكلوزيون ماشي غلط. المهم ما تكونش كريتيك برك. بون رايحين نبداو حنايا عندنا لو تكست بريزون برون كوم تيتر، رايحين هذو اللي سطرتهم تقدروا تستعملوهم، يعني عنده مثل كعنوان، ورايحين نديروا ديريكتومون تحطوا هذو باسكو هذو راه مانيش نسقموا بهم برك، هذو رانا نسيباريو لا نسيباريو باش ما يكونش عندنا مشكل هنايا واش نديروا لي برونو باش ما نبدلوا ما نديروا والو. في هذه هكذا ونحطوا لو تيتر تاعنا. اذا ما كانش عنده تيتر نديروا لو تكست بريزون اي سون تيتر برك écrit par. ما تحسروش في هذه هاي باينه لو تكست بريزون اي سون تيتر écrit par le journaliste Salim Lamrani. Incite égalité et réconciliation paru le ظهر في لو باسكو علاش عندنا هنا لو جور، لو كان يكون السنه نديرو اون. تفاهمنا؟ alors كيما قلنا اذا كانت السنه نديرو en 2015 ولا en 2014 ولا. رايحين هنا نهضروا على لو تام. toujours l'auteur focalise l'attention sur l'histoire، هذه كامل تحطوها l'histoire de Fidel Castro، تاريخ تاع فيدل كاسترو. اذا كان تام هذا موضوع ماهوش يعني يحكينا على حادث، يحكينا باغ اكزومبل على نزوح ولا باغ اكزومبل ليفازيون، ولا يحكينا على لا ناتوراليزاسيون، ولا يحكينا على لي ريكونسيلياسيون، يعني تام. ولا يقولوا زعما يهضرنا يعطينا معلومات على حاجه نديرو سور لو تام، ولا نقدروا نديرو سور ليفينمون حدث، اذا كان حدث نديرو سور ليفينمون ونحطوا اونتر غيومي ونفصلوا دائما هذو. علاش؟ باش ما نضطرش اني نبدل في هذا، يعني حاجه مليحه في هذه ديروا دو وتسيباريو بهذا. فهمتوني؟
Donc, نروحو دوكا للفكرة الثانية. Il commence en premier par nous dire que بدأ من الأول يقول لنا que. شوفوا نعطي لكم أنا الطريقة هذه السهلة. Que le héros prend que le héros attendez. Donc كيما قلنا هاوليك يقول لك il commence en premier par nous dire que le héros prend la tête d'une expédition de 131 hommes et lance une attaque contre la caserne Moncada, seconde forteresse militaire de Cuba, le 26 juillet 1953. شوفوا نوريكم الفكرة وراهي. نقدروا نقولوا ها وراه. L'auteur commence en premier par nous dire que Fidel Castro prend la tête d'une expédition حتى لهنا. ومن بعد هو سقساكم ثانية وتحطوا له السنة. هو علاش حنا ما نبداوش بالسنة باسكو شويه تعرقل في لا غرامير. ما نبداوش نقولوا il commence à nous dire que le 26 نديروا قبل البيرسوناج ومن بعد واش هو من بعد نديروا السنه كيما راني درت هنايا. برك بدلت برك فيدال كاسترو قلبتو لو هيرو يعني البطل. تحبوا تخليوه خليوه. دونك هنا هو سقسانا على الهدف. قالنا وش هو الهدف تاع هذا اسمو. حنا ما كتبناش لو بوت. ها واش ريفورمولينا درنا دون لو بوت دو. هذا هو جماعه لا ريفورمولاسيون. يعني رانا نهضروا على التلاميذ كيما انا نقدر نبدل كيما نحب باسكو عندي ان باجاج لينغويستيك عندي ان سافوار فير. بصح انت ما عندكش لازم لك تبدل في هذا برك ولا ما تبدلش. يعني كي تزيد برك اشياء بسيطه المهم هذه تقعد صحيحه وتزيد الاشياء هذيك البسيطه دون لو بوت دو ولا افان كو ولا par exemple il ajoute que le but était de prendre. يعني هاكي يزيد برك il ajoute que le but était de prendre. خلاص راهوليك المهم ركبتها مليحه. دونك هذا هو لو بوت سقسانا عليه. الوغ دوك نوريكم هنا واش دار. ها et lance une attaque contre la caserne de Moncada et seconde forteresse afin de renverser le dictateur Batista. Puis il passe شكون هو هو هذا le journaliste هذا الأمراني. puis il passe à nous dire que l'opération est un échec sanglant et que de nombreux combattants sont assassinés après avoir été brutalement torturés par l'armée. دونك الحين نشوفوا هنايا هاي وراهي الفكره. ها وراه il ajoute que puis il passe à nous dire que l'opération est un échec sanglant et que de nombreux combattants sont assassinés après avoir été brutalement torturés par l'armée. نحبسوا هنايا باسكو علاش هو سقسانا على لي كونسيكونس تاع هذه. راني شرحت هذه الاي هذه واش هي هنايا راهي اللي كديرنا كي شغل لا كونسيكونس. روحوا شوفوا لي فالور دو اي باش تعرفوا كيفاش تفهموا النص. دونك ومن بعد هنا راح نبداو نزيدو نهضروا مش راح نحكيو كلش واش كاين هنايا. اذا هما يعني هضروا لكم سقساوكم على كاش ما حاجه هنايا ديروها. لما سقساوكمش ما كان له. دونك راح نزيدو نشوفوا حنا انا واش درت. Il ajoute qu'il a été condamné. أنا هزيت طول منا. Il ajoute qu'il a été condamné à 15 ans de prison. ومن بعد راح نشوفوا هنايا 15 ans de prison. راهي enfin il a rendu hommage à toutes ses réalisations comme le premier manifeste du M26-7. يعني كان il a rendu hommage ولا تقدروا ديروا il a parlé enfin يعني هذا والو إلا كان ما تقدرش مراه il a dit que Fidel Castro publie le premier manifeste du 26-7 هذا le août 1955 ولا تقدروا تقولوا il ajoute
enfin il a parlé de Fidel Castro qui a publié le premier manifeste du M26 en août 1955 il a parlé il a parlé des réalisations qui ont été faites par هذا Fidel Castro وتقدروا تهضروا على واحده ولا زوج ولا ما تهضروش كامل باسكو هنا رانا طولنا بزاف. هاي هنا لا كونكلوزيون ماشي كونكلوزيون بدينا نهضروا قلنا dans son texte il a introduit les témoignages يعني دخل فيه les témoignages de Pedro Sarria et de Ernesto Guevara pour donner plus de crédibilité à son message. دايما هذو تحطوه ها دار قال il a introduit هذو اللي راني نهضر لكم في الاحمر بالاحمر هذه ثانيه. Dans son texte il a introduit des témoignages لازم vous faites très attention de Pedro Sarria et de Ernesto Guevara pour donner plus de crédibilité à son message. هذا الكونت روندو تاعنا كونت روندو كريتيك. هاوليك واش راح نديرو انا دائما نخدم بهذه الورقه هذه هاي ليك نديرها لكم هاهي وشوفوا مليح ها يعني شويه ماني مخربشه وكلش بصح راني نجي نهار نعاودها باسكو انا ما نحبش نكتب بزاف. هاهو بون كاينه هذه ثاني الطريقه هذه بون كش ما نهار راني نفرزهم مليح يعني دايره الموديل ثم في الاخر حوسوا عليه في وين كونت روندو تاع ليستوريكيتو تلقاوه. هنا راح درت سليم لمراني سي ان جورناليست عرفناه. il a écrit ce texte pour informer et rapporter des témoignages qui servent à certifier et à authentifier la véracité de son discours. يعني قلنا سليم عمراني هو جورناليست كتب هذا التكست باش يعطينا معلومات ويجيب لنا دي تيموانياج اللي هذو لي تيموانياج اللي رايحين ياكدوا لنا يعني باللي هذا الاخبار هذو بلي صحاح يعني de son discours. Il s'adresse à un public homogène. وشي هو homogène يعني محدود. علاش محدود؟ لازم يكون مثقف هذا الاسمه يكولتيفي parce qu'il s'agit des mots techniques et politique comme manifeste. هذا كيما واحد ما يعرفش وما عندوش ثقافه في التاريخ ما يقدرش يفهم هذو الكلمات سورتو وقتاش تكون كي يكون انفورماتيف اللي تقدروا تقولوا باللي اوموجينيتو بصح كي يكون تيموانياج ولا هكذا مانيش نهضر على هذا نهضر كي تيموانياج يعني ما فيهش معلومات يحكي غير على حياته واش صرالو هذاك معليش. ولكن كي يكونوا هذو لي مو تكنيكيتو لازم لك ديروا باللي راهو ليك اوموجين parce que il s'agit des mots techniques. تقدروا تقولوا هنا il s'adresse à un public rétréci ولا نقولوها وراه public homogène. نقدروا هنا نقولوا c'est un texte qui obéit à une progression thématique éclatée. راني درت لكم la progression thématique éclatée ودرت لي 3 progressions باسكو علاش هنا هضر على 26 جويي ومن بعد هضر على لي زوبيراسيون هضر من بعد لا بليدواري بليدواري هيستوريك ماشي يهضر دائما على فيدل كاسترو يهضر على الاعمال نتاعو على شوفوا التواريخ هنا عندنا زوج تواريخ متبدلين الوغ يعني رانا نبدلو. هنايا obéit à une progression thématique éclatée. Il parle de Fidel Castro et de sa résistance entre 1953 et 1956. راح نشوفوا هنايا دركا la question de synthèse. Pardon. La question de synthèse هاي وراهي راح نشوفوا قبل كيفاش تطرح السؤال ان شاء الله نكون كاتباتو. هاي وراهي كتبتها ها واش قالوا لهم. La question de synthèse bac 2017 sciences. À votre avis, pourquoi le sergent Pedro Sarria a-t-il refusé d'exécuter Fidel Castro? Répondez en 2 ou 3 lignes. قال لكم علاش على حسابكم علاه هذاك ساريا ما حبش يقتل فيدل كاسترو كي قالوا له لازم ما حبش ينفذ الحكم فيه. انا واش قلت تقولوا بور ما بار لازم هذو تستعملوهم. لو سيرجون ساريا ا ريفوزي تشدوا هذه لا فراز كيما راني وريت لكم الطرق تاع لا سانتيز حوسوا عليها شوفوا في لي فيديو الجدد دونك باسكو راني عاودتها ووضحتها مليح. سيرجون ساريا فوالا لو سيرجون ساريا ا ريفوزي شوفوا عاودت ماشي ديروا اتيل تكتبوا ا
refusé, a refusé d'exécuter Fidel, Fidel Castro, parce que pour plusieurs raisons. D'abord, je pense qu'il sait que tuer les hommes ne peut jamais tuer les idées. En plus, parce que tuer les hommes ne sert à rien. Yani. En plus, je crois, je crois que le sergent a vraiment du respect pour le leader. Le leader, يعني كشغل بطل كشغل هكذا. Il adhère à ses idées, يعني راه مؤيد les idées تاوعو et il ressent de l'amour envers lui ولا pour lui. Alors هذه هي يعني اللي درناها حنايا. ها انا كنت ديجا درتها انايا. ها هي دونك درتها بطريقه واحده اخرى. دونك ديكزيكوتي فيديل كاسترو. يعني هذه هي. تحبوا يعني اذا عجبتكم شوفوها كابتوريوها مليح وسيو كيفاش تحفظوها مليح. انا نخليكم نتوما ديروا بارطاج وسيو كيفاش تفهموا مليح. نخليكم ونقول لكم سلام.